دكتور إيهاب اتفضل. كنت عايز أسأل قدسك، هل فعلا ميل القداس القبطي أو الثقافة القبطية بصفة عامة للطقس البيزنطي والسرياني كان هروب من روما ومن أوروبا الغربية؟ يعني مش عايزين ننتمي ليهم ولا إيه السبب؟ لا أبدا، لأن دي حاجات قديمة جدا. القداس المرقسي له سمات خاصة به قديمة جدا. كنيسة الإسكندرية كانت تتبع تماما طقس أورشليم، ولكنها فيما بعد وبعد حرب تراجان اللي كانت في القرن الثاني تحولنا إلى العلاقة بكنيسة روما بدلا عن كنيسة أورشليم، في حين أن القداس المرقسي معروف في كنيسة الإسكندرية منذ القرون المبكرة جدا، لأن ده كان من وضع القديس مرقس الرسول قبل ما نتعرف على روما. فهي سمة تختص بالتقليد القبطي الليتورجي المختلف عن التقاليد الأخرى. بس الملاحظ والغريب جدا هو أن القديس إيرينيوس بيشرح العلاقة ما بين اكتمال تقديس القرابين وبين إظهار هذه القرابين، مما يعني أنه كان تعليم أصيل في الكنيسة، إنما حفظته كنيسة إسكندرية. سؤال تاني، ليه بنقول القداسين ليهم مصدر مشترك اللي هو قداس المرقسي وقداس القديس سرابيون؟ طب ما ممكن يكون واحد من القداسين واخد من التاني، ليه بنقول ان ليهم مصدر ثالث؟ العلماء بتوع الليتورجية لما درسوا النصين، وانت كمان تلاحظ معايا لما احنا نقرأ النصين ما نلاقيش فيه احتمال ان واحد واخد من التاني. صعب ليه؟ لأن لو واحد واخد من التاني هياخد عبارات بنصها وبعدين يزيد من عنده، لكن العبارات مستقلة تماما عن بعضها البعض، ولكن المضمون واحد. ده بيفكرني بحاجة مهمة قوي. كتاب الترتيب الطقسي للبابا غبريال الخامس في القرن ال15 فيه نص القداس، وكتاب سر الثالوث في خدمة الكهنوت ده كتاب ظهر في القرن ال15 لأحد معلمي الكنيسة في هذا العصر، فيه نص القداس. لما تفتح كتاب الترتيب الطقسي للبابا غبريال وكتاب سر الثالوث في خدمة الكهنوت وتقرأ نص القداس اللي هنا بالعربي طبعا واللي هنا، تلاقي الاتنين لا يمكن يكون واحد فيهم ناقل من التاني، إنما هما بينقلوا من نص أقدم منهم. كل واحد بينقل فقرات معينة بطريقة واضحة قوي، بعدين يزيد من عنده حاجات، التاني بيزيد أمور أخرى، بعدين يرجعوا تاني يتفقوا، بعدين ينفصلوا، لحد ما اكتشفنا في النهاية إن هم كانوا بينقلوا من توليفة عملها القمص أرميا الناسخ لما جمع طقوس كنائس مختلفة بتمارس الصلاة كل مكان غير التاني. طبعا الأساس واحد، فبدأ يجمع الجهات المختلفة يعمل لها صياغة واحدة، وهو ده الأساس اللي هم نقلوا منه، وكل واحد بدأ يضيف من عنده. نفس اللي أنا بحكيه دلوقتي ده هو اللي احنا بنشوفه في قداس مرقس وقداس سرابيون. ده اللي بنسميه التطور الليتورجي، لكن البنود الأساسية للقداس لا تتغير. ألف شكر يا بون. في كلمات التأسيس يقول الكاهن وقسم ثم ينفخ نفخة الروح القدس، وبالمثل عندما يقول وذاق. هل هذه النفخة ضمن استدعاء الروح القدس على الرغم من صلاة استدعاء الروح القدس لا تقال بعد هذه النفخة مباشرة؟ ما أعجب له أن هذه النفخة
اتسألتها في كل مكان رحته، مصر ولا براها، والنفخة دي غير موجودة في الطقس. غير موجودة. طب هو في آه. لسه بقيتها، أو هل يوجد ربط بين هذه النفخة وما يتم في سر المعمودية وسر الكهنوت؟ لا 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 لا، دي إضافة حد عملها فكتير ماشيين وراها، لكن المخطوطات بتاعتنا ما فيهاش نفخة خالص، وليس لها علاقة بالروح القدس ولا حاجة. واحد عمل حركة طقسية الكل يقلده، أساس في الطقس ما فيش نفخة زي كده خالص. يعني واحد عمل نفخة فاللي بعده قال لي نفخة الروح القدس، واللي بعده قال إيه علاقتها بالنفخة بتاعت التلاميذ، يبدأ الموضوع يتصعب. لكن الطقس ما فيهوش كده. طبعا الطقس بناء عن المخطوطات اللي في ايدينا لحد أول القرن العشرين.